أول خروج لديجي مها بعد حادثة اعتقالها اللي دامت يومين، من بعد ما كانت كتحاول دهس واحد السيارة لشخص اعتبرته نصاب، ضحك عليها وخدا ليها فلوسها. اسم الحب والغرام تقت فيه على أساس أنه مشروع زواج، ولكن في الآخر كتكتشف بأنه من قبل ضحك على بزاف ديال البنات وخدا ليهم فلوسهم. هادشي اللي خلاها تقوم بهذا الفعل اللي ادى بها للحبس. ما نطولش عليكم، نخليكم تسمعوا شنو قالت ديجي مها بخصوص الموضوع. تابعوا الفيديو حتى الاخر. سلام البنات، كيف نتوما؟ لاباس؟ مزيانين؟ شكرا حيتاش كتسقسوا فيا، شكرا حيتاش كنجبركم معايا يا في الطيحه ديالي يا في الفرحة ديالي. كيف ما كتعرفوا، راه نتوما متبعيني هذه 8 سنين وانتم كتعرفوا معها، عارفيني انا كيفاش عامله، عارفيني كيفاش انا انسانه طيبة، كيفاش كنبغي الخير للناس. ويمكن النية ديالي هي اللي بعد النوبات كتخليني انني نجيبها في راسي. وعارفيني انا انسانه متسرعه، عارفيني انا انسانه بعد النوبات، كاملين كنغلطوا. وهاد المرة انا غلطت، النية ديالي كانت عتديني للحبس. كيف ما طلع لكم فيديو بانني انا راكبه في الطوموبيل كنضرب واحد الانسان الطوموبيل ديالي، كلشي كيقول عليا بلي انني طغيت، بلي انني فوق القانون، بلي انني عملت واحد الحاجة خايبه. عملت الحاجة خايبة وتعاقبت عليها ودوزت يومين في la PJ. المهم انا نعاود لكم القصة ديالي بالتفاصيل. اللي غادي يتشفى فيا يتشفى فيا، الدنيا هانيه، هذه غير الدنيا، اللي ما خرج من الدنيا ما خرج من العقيبه. وهاد القصة اللي وقعت لي تقدر توقع عند بزاف ديال البنات فينا، تقدر توقع عند اي بنت. كيف ما عارفين انا العام اللي دازت طلقت، وانتم عشتوا معايا القصص ديالي كاملين. طلقت، دخل في صدمه، كنت يلاه ولدت العواوز تيتوين، كنت كنشرب دواء ديال الاكتئاب، كنت يلاه خارجه من صدمه. انا الغلط اللي عملت هي انني ماشي نمشي عند شي coach اللي تعلمني انني نبغي راسي، اللي تعلمني انني كيفاش ما نحتاج حتى شي واحد يبغيني. كيف ما كتعرفوا حنا كعائله مغربيين اللي كبرنا عند الوالدين ديالنا، ما كبرنا شي اننا في ديك الحب والحنان، الوالدين ديالنا يعطيونا الحب والحنان ويكونوا السند. بقيت دائما انني كنحس براسي خصني سند، خصني اللي يبغيني، خصني اللي يكون معايا. مهم انا في حالي فحال كاي مراة مطلقه كتكون عندها واحد فراغ عاطفي، كتكون دائما كتحس براسها بوحديتها. واخا انا كنت كنحس براسي قوية وكنخدم وكنضرب التماره، ولكن في نفس الوقت كنت كنبقى نقول لا، انا ماشي قوية لهاد الدرجه، انا خصني شي واحد اللي يقول لي انا معاك، انا السند ديالك، انا كلشي في حياتك. المهم كيف ما عارفين بقيت 8 شهور ما تعرفت على حتى شي واحد. من بعد دخل عندي واحد الانسان اللي دابا صدق نصاب، نصب عليا. دخل عندي قال لي انا كنتبعك كنشوفك وهذا وهذا، شنو وقع لك شنو وقع لك، كامل كنعرفو. دخل عندي بقى كيعمل لي فحال شي coach، دخل لي من ديك الجانب العاطفي اللي انا عندي فراغ ديالو، بقى كيقول لي خصك تخدم، انا معاك، خصك تعمل، خصك تفعل. المهم انا كنعاود لكم اللي في قلبي كامل. كان دائما عندي نقص انني خصني اللي يبغيني، حيت انا واحد الانسانة ما قادراش انني نبغي راسي، نبدل راسي الاحسن. واخا طيحت وقعوا لي بزاف ديال المشاكل في حياتي، دائما كيبقى عندي ديك النقص ان خصني يقول لي انا معاك. واخا انا قوية ودائما كنخدم طموحه بزاف ديال الحاجات. المهم هاد الانسان اللي كنعاود لكم عليه اللي عينصب عليا في الاخر، دخل كيعمل لي كيموتيفيني، كيقول لي خصك تخدم، خصك تعمل، خصك تفعل. المهم كيقول لي انا كنبغيك، انا كنحماق عليك، انتينا السند، انتينا الحياه، انا عمري ما غنتفارق عليك، واخا تكون الدنيا كاملة ضدك انا معاك، انا غنخدم عليك وعلى ولادك وولادك. المهم بزاف ديال الوعود ديال الوعد الكاذب. المهم نكمل لكم القصة. المهم هاد السيد هذا دخل لي من الباب ديال المعقول، ديك ولادي نعملو نفعلو، انا معاك دائما ما نتفرقوش. هادي عرفني على خوتو، جا هو تعرف علينا، عملنا بحال الخطوبة. بقى كيقول لي خصك تشري الدار، خصك تخدم. بقيت كنقول انا يمكن ربي هادشي كامل اللي دوز ليا في حياتي، يمكن ربي جاب لي العوض اللي غادي ينسيني في هادشي كامل. المهم بقى كيقول لي خصك تبيع الدار ديالك القديمة وهادي، واجي نشري لك appartement حدايا وهادي. المهم بزاف ديال هذاك السيد في الاخر طلع نصاب، انه déjà نصب على واحد العائلة هذه عامين، دا شي 35 مليون، يعني déjà عنده الدوسيات في المحكمه. انا مشيت بقيت كنبيع الدار ديالي وهذا. المهم بعت الدار ديالي، جبت انا ديك الفلوس عطيتهم لماما. المهم شريت appartement قول قدامه، يعني نفس الشارع، نفس كلشي، حدا appartement فين هو عنده. وهاد الانسان هذا اللي عنصب عليا راه déjà هو كيبان عنده. المهم شريت appartement ديالي حدا ديالو. المهم هاد السيد هذا في الاول كيبان انه هو عنده طوموبيل، عنده دار واعره، عنده داكشي اخر ما كاين. النهار الاولاني باش تعرف عليه غادي يخلص عليك العشاء ب 3500 درهم، النهار الثاني يخلص عليك ب 5500 درهم. قلت انا هذا ماشي شي واحد زعما اللي ما عندوش اللي غادي مثلا يطمع فيا ولا هذه، هذا هو déjà بالخير ديالو، برزقو داكشي، ما غاديش يطمع ليا. يعني هذا هو العوض، هذا هو السند، هذا هو اللي فيه كلشي. مع انا كنت يلا خارجه، يلاه مطلقه العام اللي داز، وباقا مدقدقه، وباقا انني كان باقا مدمره. جا هذا حيد لي ديك الدواء ديال الاكتئاب، بزاف ديال الحاجات، motivاني، خلاني نخدم، خلاني نعمل بزاف ديال الحاجات في حياتي. كيقول لي خدم، عمل هذا، ارا نخبع لك، ارا نعمل. المهم انا بالتكليخه ديالي، راه نقدروا كاملين نغلطوا، كاملين نطيحوا في هاد الموقف هذا، بالتكليخه اللي عطاني الله. المهم انا بالتكليخه اللي عطاني الله، نعاود لكم بالتفاصيل، ما نطولش عليكم. شبات عطيتو 5 ديال المليون، هذاك هيدا كاش. من بعد زدتو مليون، بقى يقول لي ارا نخبع عليك، ارا نعمل لك، ارا هادي. المهم عطيته واحد 2 مليون اخرى عاوتاني. قال لي تخسرت لي الطوموبيل وهذه، خصني 4 مليون باش نعدلها. هو غير كينصب عليا. كنوض انا كنبغي زعما نعاون، انا هو ديك المنقذ، انا هو ديك اللي نوضيتو 2 مليون عدل بها الطوموبيل. من بعد كنشري السيد في عيد الميلاد ديالو. المهم خاصكم تجيو كاملين بكم وتجمعوا وتقطعوني الصبعين هايدا، وبالصب انني نعمل العقل، ويمكن هذا يكون عندي الدرس في حياتي باش انني انا نفطن وما نبقاش النيه. نوض السيد عنده عيد ميلاد ديالو، نوض انا عطيتو iPhone 17 عامل مليون ونص، تقول انا بزنازه. المهم السيد وصلت معاه 10 ديال المليون، لي فلوس، كادوات، تعوين في الطوموبيل. المهم اي وحده فينا غادي تقدر تطيح في هذا المشكل هذا، وزبلوا فيا وعطوني السبعين ونص. المهم وصلت معاه 10 ديال المليون. المدة اللي دوزنا هي كانت 8 شهور، قول شهر 12 دابا. سلفت له فلوس، كانت عنده واحد الطوموبيل قديمه، سلفت له فلوس باش شرا واحد الاودي جديده. مهم هاد السيد هذا نصاب، وملي فتشت وعقت وجبرت انها déjà نصب على واحد العيلة ونصب على واحد البنات، وباقيين دابا ناصب كينصب على البنات وداك الشيء. يعني هذا هو الخدمة ديالو، وانه ينصب على البنات. معدل الدار اخر موديل. انا قال لي appartement ديالك حدا ديالي، غنجوجو فيها، مرة نبقاو في appartement ديالك، مرة في appartement ديالي، نكملوا حياتنا، ولادك هما ولادي، نخدم عليهم. المهم السند والعوض، انا قلت هذا هو العوض، هذا هو السند. كيف ما كتعرفوا حنايا بنات وكاملين بينا غادي نقدروا نطيحوا في نفس الغلط اللي طيحت فيه انا. من بعد السيد شرا الطوموبيل جديدة وداك الشيء، بقى كيخرج بها وهادي. بعد بقى كيتقلب عليا انا، دوز السيمانة تقلب عليا، ما بقاش كيهضر. المهم السيد بقى كيخرج مع العائلات وديك الشيء هذاك. المهم انا واحد النهار ما بغيتش نبقى في دار غافلون. نتوما المهم حنا عائلة صاحبتنا وكنعرفوا بعضنا. صارت صاحبتي مشات شافت جبراتو جالس مع العائلات. مشيت انا شفت بعيني، تلاقيت، قلت له شوف اخي، رد لي فلوس ديالي اللي ديتي لي كاملين، ردهم لي وسير مع العائلات، اللي بغيتي يعملوا عملوا، انا رد لي غير الفلوس ديالي. ما بغاش، نكرني في الفلوس ديالي، دالي فلوس ديالي. بقات فيا بنات شمته، تجمعوا فيا كاملين، خيبه امل، شمته. الواحد اللي كان كيقول لك السند وهذاك دالك فلوسك وجبرتيه مع العائلات. المهم تجمعوا فيا كاملين. واكثر حاجة تقدر كضر المراة هي الخيانه، وملي كتكون كتبغي الواحد راه كضر لك بزاف بزاف بزاف. المهم ما بغاش يرد لي فلوس ديالي. رجعت تلاقيتو حبيا، كنقول له شوف الله يرضي عليك، اعطيني غير فلوسي وسير الله يجيب لك سهلة وتيسر. ما بغاش يعطيني فلوس ديالي. جا عندي، تعرض لي، بقى كيستفزني الهضور وديك الشيء. مع انا تعصبت، ضربت له الطوموبيل. المهم بقى كيستفزني، كنا ديك الساعة في اتجاه ديال كاساباراطا، بقى كيستفزني، صعرت لي بالطوموبيل. لا كتعرفوا بنات الشمس ان شي واحد يضحك عليكم، يستغلكم معنويا ماديا، وعاد يدي لكم الفلوس ديالكم من فوقي. بقات فيا الشمته، يمكن انا تهورت، بغيت ناخذ حقي بيدي، ما كانش خصني من داك الشيء هذاك. تهورت، شبرت الطوموبيل، ضربت له الطوموبيل ديالو. صافي انا ضربت الطوموبيل ديالو، صافي جاب لي بوليس نهار ديال السبت، اعتقلوني، مشيت للدائره. هذيك هي كانت عندي اكفس ليلة في الحياة ديالي، هي انني غادي نهود الحبس في السبه ديال واحد الانسان كنت كتبغيه. هذه هي الحاجة اللي ما قدرتش انني ننساها. هودتني الحبس، دوزت تما السبت، ناعسه غير في واحد بونجا. ومهم ما حتىش نعاود لكم لهلا يوصلكم عندك موقع هذاك. دوزت تما الحد، ما كناكل ما كنشرب، غير كنبكي وكنغوت وما حتى شي حاجه، والبوليس اللي تما كاملين عزيت عليهم. دوزت واحد جوج الليالي في حياتي اكفس نهوره في بقيت في الحبس 48 ساعه، كنبقى ندعي وكنبقى نقول ربي اني مغلوب فانتصر، ربي اني مغلوب فانتصر. كنقول كاع نخرج انا من هادي اولا هادي هي الاخرة ديالي. كيجيو عندي بوليس كيقول لي بنتي شنو وصلك لهنا؟ المهم انا خصني نضحك باش من نزيدش انني نهلك راسي. كنقول لهم الحب وصلني لهنا. كيقول لي شنو جابك الحبس؟ نقول لهم الحب جاني هنا. كيقول لي وايلي الحب، كيقول لي سبيل الحب ماشي مشكل، واحد يصبر في سبيل الحب. اللي كيجي بوليس اللي كيجي هذيك الحبس كيقول لي شنو كتمنى؟ كنقول لهم انسان بغيتو، عطيتو كلشي، العطاء ديالي، النية ديالي جابتني لهنايا. وهاد السيد هذا ماشي انا اول ضحية ديالو، عنده بزاف ديال الضحايا. عاد عرفت دابا وبانه نصاب كبير وكيعرف ياكل الدماغ د العائله. جا نهار ديال الاثنين باش غادي نتقدم انا عند وكيل الملك. شنو كيقول لي بالي؟ حنايا بنات معروفين اننا حمق هبال اللي كنثيقوا باي حاجه. كيقول لي بالي بانني نهار ديال الاثنين ملي غنتقدم عند وكيل الملك، ملي غيجي داك الانسان اللي معاه انا 8 شهور، اللي ما خليت ما عاونته، ما خليت ما وقفت معاه، السند، ملي غيجي نهار ديال الاثنين نتقدموا عند وكيل الملك، غيقول له صافي مسامحه، خليها تمشي في حالها، هاد السيدة هادي خدامه على راسها، عندها وليداتها، ما نبغيش ندخل للحبس. حتى هو عنده preuve عليا انا اللي ضربه له الطوموبيل. ملي جا السند عاد عرفت ان يمكن حتى شي سند من غير انني خصني نكون السند ديال راسي. ملي جا السند عند وكيل الملك بقيت كنرغبو، كنقول له رحم والديك خصني نخرج، انا راه دوزت يومين الحبس هنايا، ما كليت ما شربت، عمري ما جربت الحبس، ما نقدرش نرجع نمشي للحبس. الله يرحم والديك فلان، نعدل لك الطوموبيل اللي ضربت لك ومسامحه. كيقول لي لا خصني نتابعك. بقيت كنقول ويلي يا السند، فينك يا السند؟ المهم انا واقفة حدا وكيل الملك كنرغب ديك السيد، عطيوني عقلكم الله يرحم والديكم البنات، ما تبقاوش تثقوا حتى شي واحد. كنرغب في ديك الانسان اللي كنت كنقول عليه السند والحياة وكيوقف معايا وكيموتيفيني وكان كيقول لي تكون الدنيا كاملة ضدك، انا ما غاد عمري غنكون ضدك، وانا فرحانة ومهم والتباهليل وديك الشيء ديالنا نتوما كتعرفوا. كنقول له الله يرحم والديك فلان، يرحم والديك، ديك ما تمنيتي ما تدينيش انا الحبس، انا عندي ولادي، خليني نخرج، اعمل لي غير تنازل نخرج، نعدل لك الطوموبيل، نعطيك اللي بغيتي، غير ما تصردنيش للحبس. كيقول لا لا غنتابع. والسند ما اكتفاش بانني ضربت له غير الطوموبيل، جاب الشهادة الطبية فيها 22 يوم وعطاها باش يطلعني 6 شهور د الحبس. سند بنات. المهم عيديني للحبس وانا اكثر وحده عمري اذيته، وتكلم معاه غير مزيان، نعاونو، نوقف معاه، الفلوس ديالي عنده، هو خصو يديني للحبس. الا ما كانش رضات الوالدين وقفت معايا وعائلتي واقفين معايا وكل شيء كيبكي عليا في الزنقة، وعائلتي انا مجبرة في الحبس وما كيبكيو كيقولوا لما غيبقى هاد العواول غتمشي للحبس، وهذا اللي غيدخلني للحبس. راه 8 شهور د العشرة. وياكم البنات تثقوا، واخا يكون راجلك، واخا يكون شنو ما كان، عمركم تثقوا في شي واحد قال لكم انا كنبغيكم، او لا انا السند، او لا انا غنوقف معك، او لا انا الحياة، او لا انا تكون الدنيا ضدك وانا ما غنكونش ضدك. راه هذاك هو اللي عاد جي اول فرصة يقدر ياديك. هادشي انا عشته، اللي جاتو اول فرصة بغى يغبرني 6 شهور د الحبس، اول فرصة جاتو. بانني انا عملت معها غير الخير. المهم برضات الوالدين، خرجت انا في حالي من تما. هو تعصب، دخل في ال dépression، حيتاش انا ما دخلتش للحبس، اش كان خصو ندخل للحبس، والفرحه ديالو كان خصو ندخل للحبس. خرجت بقيت كنفتش في الموضوع، جبرت انه هو دابا عنده واحد الضحيه، واحد بنت في دبي كترد له فلوس وديك الشيء، حتى هو كيديهم لانش، قال لها نشري لك appartement وديك الشيء، عاوتاني شراها لها كيدي لها فلوس. المهم نفس الشيء اللي كيوقع معايا كيوقع مع بنات اخرين، مع واحد السيدة عاوتاني مرا كبيرة عندها حتى هي واحد فيلا ديالها وديك الشيء، هو كيخرج معاها كيدي لها فلوسها. دابا واحد عامين نصب على واحد السيدة ودالها فلوس ديالها شي اكثر من 35 مليون. انا كان كيقول لي بيع الدار وجيب لي bébé فلوس، هي 85 مليون كان عيديها لي، الحمد لله اللي ما داها لي شي، دالي غير 10 ديال المليون. دابا باقا انني تابعه، انني خصني نجيب فلوسي من عنده. وبانوا بزاف ديال الضحيات نصب عليهم دابا البنات، تخيلوا معايا. مهم باقي بزاف ديال الضحايا اللي نصب عليهم، يمكن جاني يدي باش قدر انه يتفضح. وياكم البنات تلقاو شي واحد ويقول لكم هيدا شوفوا، شوف شوف السماء، شفت هيدا في السماء، شنو كاينه في السماء؟ قال لي شفتي ديك القمر هي، قال لي هذيك هي انتينا. فيما كيتلاقي عنده نفس الهضره، عندكم تجبروا شي واحد يقول لكم قال لي ديك القمر هي انتينا و bébé. عرفتوا شي هذيك اللي كيقولوا له bébé وديك الهضرة الخاويه، وعاد كيمشي غير من هنا الرافاين، كيكون جالس معاك كيمشي من الرافاين كيعمل لك هيدا هيدا. وياكم تيقول شي واحد يقول لكم bébé. انا دابا يجي شي واحد يقول لي bébé نعطيه واحد الطرشه تيسيل الدم على مناخرو. يجي شي واحد يقول لي كنبغيك نهرب 100 سنة ضوئيه. من اليوم غادي نبغي راسي وغادي نحب راسي وغنكون انا السند ديال راسي، ما بغيت لا سند. المهم هذه هي القصة ديالي البنات، انا عاودت لكم. كاينه بزاف اللي غادي يتشفى فيا وغادي يقلحوا فيها، انا ما عنديش مشكل، انا الحمد لله متصالحه مع راسي باش قدرت نعاود لكم هذا الشيء هذا. راه كاينه بزاف ديال الناس كيطيحوا في نفس المشكل ديالي وكينصبوا عليهم باسم الحب وكيديو لهم فلوسهم، ولكن ما كيقدروش انهم يخرجوا انهم يعاودوا. انا الحمد لله متصالحه مع راسي باش قدرت انني نعاود لكم، وانكم نتوما كنحسبكم خوتي وعائلتي، وقدرت انني نخرج هذا الشيء هذا ونعاود لكم. راه انا بنات العام اللي داز كنت مريضه، كان فيا نوبه الهلع، attaque de panique، وبريت ورجعت شوية شوية كنوقف على رجلي حتى جا هذا الدرس الثاني. كنت حاسبه عوض الساعة صدق درس حتى هو، واخا مرضت واخا البارح جاتني attaque de panique ما نعستش، النفسية ديالي دمرت لي. وكنبغي نقول لك حسبي الله ونعم الوكيل فيك، عمرك لا ارتحتي في الحياة ديالك، وانا عارفك غادي تشوف les stories ديالي. سير يا ربي عمرك لا فرحتي ولا شفتي النهار د الفرحة في الحياة ديالك كيف ما كتضحك على بنات الناس، وانا ماشي اول ضحية ديالك. بزاف د البنات كيقولوا لي واش اللي وقع لك معاه مشكل واش هو يوسف ايفون؟ لا البنات، يوسف ايفون ماشي هو اللي وقع لي معاه مشكل، لا هو ولا مرا ديالو الله يعمرها سلعه. الناس عندي عزازين ديما كنتسخر من عندهم. ما تبقاوش البنات تتبعوا الاشاعات الخاويه. ديك باربي بنت العربي وديك الشيء، الله يهديك، كنقول لك سير الله يهديك، انا ما عندي معاك حتى شي حاجه، وانت كتطلع وكتبقى تهضر فيا. حسبي الله، حسبي الله ونعم الوكيل. حنايا غير في الدنيا، واللي ما خرج من الدنيا ما خرج من العقايب ديالها. انا بنات عاودت لكم هادشي هذا، ماشي باش اللي بغى يتشفى يتشفى. انا الحمد لله كنشارك معكم الحاجة ديالي مزيانه والحاجة ديالي الخايبة. انا طحت في واحد الحاجة خايبه، ربي عطاني واحد الدرس جديد يمكن انني باش نتعلم منه، باش نفيق، باش نرجع واحد مع اخرى، باش نحيد مني هاد النية ديالي، باش نحيد مني هاد الطيبوبه، هاد العطاء اللي فيا انا بزاف باش نحيدها مني. وقولوا الا كنت البنات كتعرفوا شي coach، شي حاجة اللي نقدر انني نتبع معاها، قولوها لي نتبع معاها.